السلام عليكم، مرحبا بكم في سلسلة جميع قواعد الرياضيات. ان شاء الله اليوم غادي نديرو تعميل. ما هي القاعدة؟ اول حاجة كنبداو بها هما الخاصيات، ثم كندوزو للتمارين باش نفهمو مزيان هذوك الخاصيات. اذا اول خاصية معنا في التعميل كنقلبوا على العامل المشترك. شنو هو العامل المشترك؟ هو واحد العدد كاين في هذا الطرف وكاين في هذا الطرف بجوجهم. الا شفتهم مزيان غادي تلقاو هو A. اذا كنديروا A عامل ل B زائد C. اذا هذه هي القاعدة الاولى، كنقلبوا دائما على العامل المشترك. نعطيكم مثال: 5x زائد 7x. قال لك عمل هذا التعبير، اش غدير؟ العامل المشترك هنايا هو x، عامل ل5 زائد 7. مثال آخر: 6x زائد 6y. إذا واش x هو العامل المشترك؟ لا، كاين هنا ولكن ما كاينش هنا. ولكن إلا شفنا العدد 6 راه كاين هنا وكاين هنا، هذا هو العامل المشترك. إذا 6 عامل ل x زائد y، يعني 6 عامل ل x زائد y. يمكن من هاد الخاصية نستخرجوا خاصية أخرى. مثال: إلى عندنا A B ناقص AC، العامل المشترك عندنا هو A عامل ل B، غير هنا عندنا ناقص C. مثال بحال إلا عندنا 7x ناقص 5x، اش كيساوي؟ العامل المشترك هنا هو x، يعني x عامل ل 7 ناقص 5. إذن هذه هي الخاصية الأولى تاع التعميل، كنقلبوا على العامل المشترك الأكبر. العامل المشترك الأكبر يعني واحد العامل المشترك كاين هنا وكاين هنا، بحال دابا عندنا هنا A ها هو، هنايا ثاني نفس الشيء، العامل المشترك الأكبر. مفهوم؟ مزيان. دابا غندوزو للخاصية رقم 2، وهاد الخاصية 2 خصكم تحفظوها مزيان. الخاصية 2 عبارة عن متطابقات هامة، أولى وثانية وثالثة. المتطابقة الهامة الأولى كتقول لك إلا عندك A أس 2 زائد 2 A B زائد B أس 2 يساوي A زائد B أس 2. مثال: إلى عندنا 9 زائد 6x زائد x أس 2، اش كتساوي؟ كنعرف 9 واش كتساوي لينا 3 أس 2، مزيان، زائد 6 هي 2 في 3 في x زائد x أس 2. مزيان. دابا إلا شفت هادي راه هي هادي، ها هي A B وها A B وها B أس 2 هي هادي و A أس 2 هي هادي. إذا اش كيساوي لنا هاد العدد؟ يساوي 3 زائد x أس 2. مفهوم؟ دابا ندوزو للمتطابقة الهامة الثانية. المتطابقة الهامة الثانية رقم 2 كتقول لك إلا عندك A أس 2 عوض زائد كتكون ناقص، ناقص 2 A B زائد B أس 2 يساوي، هاد المرة كتساوي A ناقص B أس 2. مثال: هادي اش كتساوي؟ هي 1 أس 2، 1 أس 2 هي 1 ناقص 2 مضروبة في 1 في y، راه هي 2 y زائد y أس 2. إذا هذه هي متطابقة هامة رقم 2، إذا يساوي 1 ناقص y الكل أس 2. مفهوم؟ إذا هذه هي المتطابقة الهامة الثانية. دابا غندوزو لآخر متطابقة اللي هي فاش كتكون عندنا A أس 2 ناقص B أس 2، هذه بوحدة اش كيساوي؟ كتساوي A ناقص B عامل ل A زائد B. مفهوم؟ نخدمو المثال ديالها حتى هي. مثال بحال إلا لقيتو 16 ناقص y أس 2، هادي اش كتساوي؟ 16 كنعرفوها هي 4 أس 2 ناقص y أس 2 اللي كتساوي 4 ناقص y عامل ل 4 زائد y. إذا هذا هو التعميل ديال 16 ناقص y أس 2، هذا هو التعميل ديالها. هاد المتطابقات ضروري تعقلوا عليهم، حيت شي مرات ما كيكونش العامل المشترك. الا شفتي هنايا ما كاينش العامل المشترك، ها هو كاين هنا، ولكن واش كاين هنا؟ ما كاينش. اذا ما يمكنش تعمل بالعامل المشترك الاكبر، لا هنا لا هنا لا هنا. لذلك هاد المتطابقات ضروري تحفظوهم، ضروري تحفظوهم. ان شاء الله غادي يدوزو التمارين، وفاش غادي تخدموا التمارين غيجيكم هادشي ساهل، حيت مع الممارسة دائما كيجي شي حاجة سهلة. فاش كدير بزاف ديال التمارين كيجي ساهل. ندوزو للتمارين.